اخوان، الله يساعدكم، شلونكم اخوان؟ بس مو تقولون غطوا وجوهكم، ديروا وجوهكم، ديروا وجوهكم. بيناتنا العباس ابو فاضل، البيت الابيض غلقوه، البيت الابيض انغلق انغلق. دخيلك ربي، ايش جاي يصير؟ ايش جاي يصير بامريكا؟ البيت الابيض غلقوه غلقوه. زين ذولا وين راح يروحون؟ ستيفن ومدري واحمد البشير، ذولا النغوله. بينات العباس اذا تجون للعراق انا على والديكم كلكم، البشير ورسلي وستيفن واحمد الوشاح وسيدا، وظلت هناك من الملاهي بالقريه اللبنانية. طبعا انا محتر حيل، بردان العفو، نايم على الصوبه من شده الفرح. يعني البيت الابيض الله يسود وجوههم ان شاء الله، البيت الاسود ان شاء الله غلقوه انغلق. علي خامنئي بالله ابويك اريدك تكون تقلبها اخ هيك قلب اسرائيل وتل ابيب. طبعا مرتاح انا نايم على النار ولا يهمني. شكو تشريني وبحثي اضربه بالقندره بعلي بن ابي طالب. زين، bye bye.